الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إذن هاد الحصة إن شاء الله غتكون خاص بمادة الفيزياء للمستوى الثالث إعدادي، إذن درس الوزن والكتلة. إذن أولا التمييز بين الوزن والكتلة. إذن عندنا جوج ديال التجارب. إذن في التجربة الأولى قمنا بوضع يعني علقنا كتلة معلمة حديدية بخيط، ثم بعد مدة قمنا بحرق الخيط، يعني فنلاحظ أن الكتلة المعلمة تسقط نحو الأرض. ثم في التجربة الثانية أخذنا يعني مفتاح وضعناه في ميزان، ثم قمنا بقياس يعني كتلته باستعمال يعني الكتل المعلمة، ثم فوجدنا أن كتلتها هي 80 غرام. مزيان. إذن في التجربة الأولى سنستنتج ماذا؟ أن عند حرق الخيط لاحظنا سقوط الكتلة، يعني يدل أن الأرض ماذا؟ ستطبق قوة على هذه الكتلة. إذن الأرض تطبق قوة على الكتلة المعلمة، أو أي شيء يعني قمنا به، يعني وضعه فوق مثلا ثم قمنا به يعني إسقاطه، سنلاحظ أنه سيتجه نحو الأرض. إذن سنستنتج أن الأرض لها جاذبية، يعني تجذب الأشياء نحوها. ثم في التجربة الثانية ماذا؟ يعني كتلة المفتاح تقاس بماذا؟ بالميزان. جيد. إذن هنا سنلاحظ ماذا؟ أن هناك يعني مفهومين. المفهوم الأول الكتلة التي درسناها مرارا وتكرارا في مادة الرياضيات وكذلك في مادة الفيزياء، أنها تقاس بالميزان. جيد. والأرض عندما تطبق قوة، إذن هناك ماذا؟ وزن لكتلة لهذه الكتلة المعلمة. إذن هذه الوزن هي القوة التي تطبقها يعني الأرض. إذن هذه القوة سنسميها هنا بماذا؟ بالوزن، لو بوا، سنرمز له ب P. إذن الوزن والقوة سنرمز لها ب P، يعني في فوقها متجهة. إذن ثم الكتلة فهي تقاس بالميزان. إذن كخلاصة الكتلة، إذن لدينا الكتلة ثم الوزن. إذن الكتلة فهو مقدار فيزيائي ثابت، يعني لا يتغير، ثابت يعني لا يتغير، يعني وهو قابل للقياس. إذن يميز جسم ما ولا يتعلق بالمكان، يعني نفس الكتلة اللي تكون عندنا يعني في مدينة مثلا مراكش، هي نفسها ستكون الكتلة التي ستكون في مدينة مثلا باريس، أو في مدينة نواكشوط مثلا، أو غير ذلك. وحتى كذلك يعني عند الانتقال نحو الفضاء، إذن الكتلة فهي لا تتعلق بالمكان، وهو مقدار فيزيائي ثابت لا يتغير. إذن نرمز له بالحرف M، ووحدته يعني العالمية هي الكيلوغرام. ندير لها القياس بالميزان. نعم. ثم بالنسبة للوزن فهي قوة، ليس بمقدار، فهي قوة تطبقها الأرض على الأشياء،
أو على الأجسام المحيطة بها. إذا فهي قوة، إذا سنرمز لها بماذا؟ ب متجهة. نعم. والشدة سترمز يعني ب. إذا هنا ب فهي شدة، ولكن ب هنا فهي قوة ب متجهة. جيد. إذا المرحلة أو الفقرة الثانية ستكون لمميزات. ثانيا مميزات الوزن ب. إذن كل مميزة ماذا فهي يعني تتميز بأربع مميزات. إذن هناك نقطة التأثير. نعم، نقطة التأثير. إذن نقطة التأثير ستكون هي مركز ثقل الجسم، ترمز لها ب G. إذن يعني مثلا هنا كمثال مربع أو مستطيل بحال. إذن نأخذ فقط مثال. ثم هنا مثلا مثلث. إذن كما شفتو في مادة الرياضيات هنا تقاطع ديال الأقطار أو ثم هنا بالنسبة ارتفاعات المثلث. ثم جي. إذن هذه هي جي ومركز ماذا؟ ثقل الجسم. ثم هناك خط التأثير. إذن خط التأثير يكون ماذا؟ عمودي مار من جي. خط التأثير يكون عمودي أو مستقيم رأسي، عبارة عن مستقيم رأسي. تنقول في الرياضيات عمودي، أو في الفيزياء شاقولي يعني مار من جي، من نقطة التأثير. دائما خط التأثير يكون مارا من نقطة التأثير. ثم المنحى. عندما لاحظنا سقوط الكتلة المعلمة يعني نحو الأرض، إذا ماذا؟ المنحى سيكون ماذا؟ من الأعلى نحو الأسفل، يعني من نقطة تأثير جي نحو الأسفل دائما. هذا قلنا بجاذبية، يسمى بجاذبية الأرض. ثم الشدة كذلك فهي يعني تقاس بالدينامومتر. نرمز لها ب P، ووحدتها العالمية هي نيوتن. النيوتن. كل شدة قوة فهي تقاس بالدينامومتر، وكذلك فوحدتها تكون هي النيوتن. نعم. إذن جيد. إذن المرحلة الموالية ستكون خاص بالعلاقة بين الكتلة والوزن. نعم. إذن العلاقة بين الكتلة والوزن. إذن هنا من يريد يعني
باستعمال التجربة. إذا ستأخذون مثلا يعني قياس دينامومتر مع مثلا يعني جسم ما، ثم تقومون بقياس شدة وزنه، وكذلك بأخذ كتلة يعني باستعمال الكتل المعلمة. إذا لا داعي لذلك. إذا مباشرة سأعطيكم القاعدة مباشرة، فهي العلاقة فهي تعطى بهذه الصيغة: P تساوي M في G. إذن M في G يعني هناك العلاقة بين الوزن والكتلة في ضمن مجال تسمى في مجال الثقالة، يعني باستعمال شدة تسمى بشدة الثقالة، ثقل الجسم، يعني حسب ثقل الجسم. إذا P فهو الوزن، شدة الوزن وتقاس بالنيوتن، ثم M هي الكتلة وتقاس بالكيلوغرام، تنتبهوا للتحويلات في الأنشطة، ثم شدة الثقالة التي هي نيوتن على الكيلوغرام، شدة مجال الثقالة يعني ثقل الجسم في مجال ما. نعم. إذن هنا ماذا سنستنتج؟ سنستنتج أن ماذا؟ أن شدة الوزن P فهو مقدار فيزيائي كذلك، ولكن غير ثابت. لماذا غير ثابت؟ يعني يتعلق بالمكان، أنه يتعلق بالمكان، لأن كاين هنا شدة مجال ثقل الجسم. يعني فكلما ابتعدنا من مركز الأرض تنطلع، كلما ماذا صغرت هذه الشدة، شدة وزن الجسم، شدة الوزن. إذن P كذلك فهي مقدار فيزيائي ولكن غير ثابت، فهو إذن غير ثابت فهو يتعلق بالمكان. إذن هذا المكان زعما كلما ابتعدنا من المركز أو عن مركز الأرض كلما صغرت هذا الشيء، شدة الوزن، يعني أن P تتعلق بشدة مجال الثقالة. إذن أعطيكم واحد الملحوظة فيما يخص هذا يعني هاد شدة مجال الثقالة. ملحوظة: شدة الثقالة G فهي تتعلق بالمكان. نعم. وكذلك بالارتفاع، لأن قلنا كلما ابتعدنا من مركز الأرض يعني كلما صغرت هذه شدة الوزن، يعني فإن شدة الثقالة فهي تتعلق بالمكان وبالارتفاع عن سطح الأرض، جيد. إذن شدة الثقالة فهي l'intensité de pesanteur الفرنسية. نعم. وهاد الشدة الثقالة راه ما غاديش تحتاجو يعني تحفظوها، لأن غالبا يعني جي فهو يعني قيمة معطاة في التمارين، يعني غالبا ما تكون تتكون 9.8 يعني 80 نيوتن على الكيلوغرام، أو تتكون 10 تناخدوها 10 على نيوتن على الكيلوغرام. إذن ماشي بالضرورة نحفظوها
لأنها كيتعطى. نعم جيد. إذا هذا فيما يخص يعني درس الوزن والكتلة. إذا سننتقل إلى أنشطة تطبيقية لهذين يعني هذين المفهومين. إذا النشاط الأول: يوجد جسم صلب S كتلته M تساوي 510 جرام في توازن على سطح أفقي كما هو مبين في الشكل جانبا. إذا أولا جرد القوى المطبقة على S وصنفها. إذا هناك ماذا؟ إذا هناك P دائما التي ستكون ماذا؟ وزن الجسم، جسم S. المجموعة المدروسة هي هي S، هي الجسم S. ثم هناك ماذا؟ R نسميوها R تأثير سطح الأرض أو تأثير السطح. نعم. إذا ثم سنصنفها. إذا بالنسبة لوزن الجسم فهو ماذا؟ فهي قوة، يعني قوة ماذا؟ عن تماس أم عن بعد؟ قوة عن بعد موزعة. و R فهي قوة التماس، هي موضع. إذن هنا غنسميوها نقطة. نعم. ثم إذا ثانيا ماذا؟ حساب شدة وزن الجسم S، مع أن الجي كتساوي 9.8 نيوتن على الكيلوغرام أو في الكيلوغرام موازع. نعم. إذا نطبق القاعدة، نطبق العلاقة اللي هي ماذا؟ P كتساوي M في G. مزيان. تطبيق عددي. من الأحسن نبقاو نجزو التمارين بهذه الطريقة. تطبيق عددي ملي كيكون عندنا العلاقات. إذا P M شحال؟ 510 غرام، يعني لازم نحولوها الكيلوغرام، يعني لازم نحولوها الكيلوغرام، يعني غتعطينا 0.51 كيلوغرام، وغنضربوها في شدة الثقيلة اللي هي 9.8. إذا P ستساوي كم؟ إذا P ستساوي إذا 0.51 نضربوها في 9.8 غتعطينا 4.99، يعني تقريبا غنديرو 5 نيوتن. نعم جيد. إذن ثالثا مميزات كل قوة. دائما غنديرو يعني جدول قوة، نقطة التأثير، خط التأثير، ثم المنحى، ثم الشدة. إذن هنا عندنا P، عندنا ماذا؟ R، نقطة التأثير، خط التأثير، المنحى، الشدة. إذن نقطة التأثير ديال الوزن P فهو ماذا؟ G. بالنسبة ل R سميناها A. ثم خط التأثير فهو مستقيم، يعني AG.
أجي، يعني شفنا لديه علاقة مع الدرس ديال توازن جسم صلب خاضع لقوتين. ثم المنحى بالنسبة ل أ نحو الأس أسفل تأثير الأرض، ثم إغ سيكون ماذا؟ نحو الأعلى. ثم بالنسبة ل بي الشدة حسبناها 5، وبما أن الجسم في توازن خاضع لقوتين، إذا إغ ستساوي ماذا؟ بي لازم نديرو هكا يساوي 5 نيوتن كذلك. نعم. ثم خامسا عفوا رابعا تمثيل القوى. إذا حتى اللي ما فهمش الدرس ديال توازن جسم صلب ممكن يستفد. إذا سلم مناسب باستعمال 1 سنتيمتر كيساوي 2.5 نيوتن، ممكن نستعملها وممكن تعطى لينا. إذا غنرسمو الجسم. هنا عندنا جي، وهنا عندنا ماذا؟ نقطة أ. إذا باستعمال يعني القاعدة اللي شفنا 1 سنتيمتر كيعطينا ماذا؟ يمثل 2.5 نيوتن. عندنا الشدة هي 5 نيوتن. إذا إكس يساوي 5 في 1 مقسوم على 2.5 يعني 2 سنتيمتر. إذا غنمثل بي يعني سنتيمتر، قلنا من الجي، ها هي من الجي نحو أسفل، إذا 2 سنتيمتر هي بي. ثم بالنسبة للجي لإغ عفوا لإغ يعني من أ نحو الأعلى 2 سنتيمتر. جيد. إذا هذا فيما يخص التمرين الأول. إذا سننتقل إلى النشاط الثاني. إذا النشاط الثاني نتوفر على صندوق كتلته 100 كيلوغرام وشدة وزنه 978 نيوتن. حدد المكان الذي يوجد فيه هذا الصندوق. علما به هذا الصندوق، علما أن لدينا معطيات أن المكان مراكش، خط الاستواء، القطب الشمالي، سطح القمر، 9.81 9.78 9.83 ثم 1.63. نعم جيد. إذا هنا كيفاش غنديرو بأن يعني باش نحددو المكان. نعم. إذا كيفاش غنديرو؟ يعني لازم نحسبو ماذا؟ شدة الثقالة. إذا لدينا العلاقة P تساوي M في G. إذا إلا بغينا G غنديرو ماذا؟ P على M. نعم. إذا G كتساوي عندنا P ديال هاد الجسم هي 978 مقسومة على 100 اللي هي الكيلوغرام، هي الكتلة ديال عفوا الجسم. ميمكنناش نديرو التحويلات. إذا غتساوي 9.78. إذا إلا شفنا 9 يعني فاصلة 78 فهي شدة الثقالة في أي مكان، خط الاستواء. إذا هذا الصندوق يوجد في خط الاستواء انطلاقا من الجدول. نعم. ثم ثانيا، ما كتلة هذا الصندوق عند نقله من الأرض إلى القمر؟ اسمع لي جوابك. إذا ماذا قلنا عن الكتلة فهو مقدار فيزيائي ثابت، يعني لا يتعلق بالمكان. إذا ستكون M ستكون هي 100 كيلوغرام، يعني ثابتة، لأن الكتلة مقدار فيزيائي شفنا في الدرس ثابت لا يتغير مهما تغير المكان. يعني
لا يتعلق بالمكان فقط. ثم السؤال الثالث: احسب وزن على سطح شدة وزن الصندوق على سطح القمر. إذا المعطيات عندنا M تساوي ماذا؟ 100 كيلوغرام، وعندنا شدة ثقل في سطح الأرض سطح القمر عفوا هي 1.63 نيوتن على الكيلوغرام، أو في نيوتن في الكيلوغرام موزان. إذا لدينا نطبق القاعدة اللي هي M في G. إذا كتطبيق عددي يعني أن P كيساوي ماذا؟ 100 كيلوغرام في 1.63. إذا P ستساوي ماذا؟ ستساوي 163 نيوتن على سطح القمر. نعم، جيد. إذا هذا فيما يخص درس الوزن والكتلة. إذا كنتمنى أن الدرس يكون مفهوم، وإن شاء الله يعني لدينا موعد إن شاء الله في فيديوهات جديدة في دروس مقبلة، خاصة دروس الكهرباء. إذا يعني يكون في علم أن هذا المحور ديال الكهرباء سيكون في درس واحد شامل، وإن شاء الله نبقاو نجزو يعني الأمثلة ديال التمارين أو تصحيح أنشطة يعني ديال الامتحانات الجهوية. إذا نتمنى لكم التوفيق. إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.